اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كل سنة وانتم طيبين وجمعة مباركة عليكم جميعا. تعالوا بقى نحضر فطار يوم الجمعة. معروف طبعا إن فطار يوم الجمعة بيبقى فول وفلافل وبصل وبتنجان مخلل، طبعا ايه التحابيش الحلوة اللي احنا عارفينها دي. أنا هعمل بس النهاردة هعمل فول وطعمية وهعمل جنبه بصل أخضر. طبعا البصل الأخضر أنا مسكته غسلته ونضفته، باشيل الجزء اللي بيبقى من فوق ده وبابدأ أقشرها وبغسلها كويس واحدة واحدة تحت الحنفية. تمام، ده بالنسبة للبصل الأخضر. أما الطعمية فهي عجينة، فأنا بسخن الطاسة بتاعتي علشان أحمر العجينة بتاعتي. الفول أنا جايباه جاهز، يعني أنا دايما كنت بحب أعمل الفول وكده وأحط عليه الطحينة وزيت الحار والكلام ده كله. أنا المرة دي جبته جاهز، فاللي هعمله معاكم دلوقتي هي بس العجينة. أنا مش عارفة، هي حوالي ممكن ب10 جنيه العجينة دي، بس ملت معايا الطاسة. عايزة اقول لكم حتى لو هتجيبوا نفس الكمية من بره بلاش تجيبوه المقليات عموما دلوقتي من بره، لان الزيت غالي جدا. فاكيد الناس مش هتجيب انضف زيت لبعضها. فاهمين اقصد ايه؟ يعني ممكن مثلا حد يكون ما عندوش ضمير او حاجة فيحط لك زيت استعمله مثلا 10 مرات 12 مرة عادي، فتلاقوا الطعمية جاية لونها مسود كده متبقوش فاهمين فيه ايه هو ده ايه. فده من الزيت حضرتك اللي هو بيحمر فيه. انا جبت الفول جاهز من بره، ممكن اجيب بتنجان مخلل من بره، ده ممكن اضطراري. لكن ما هو كده كده البتنجان ده بيتحمر في الزيت، بس هو يعني انا بقول بيتحط عليه خل وليمون وكده. لكن الطعمية والبطاطس والحاجات دي بلاش تجيبوها من المطاعم مقلية، بلاش. الا لو انتي مضطرة غير كده ما تعوديش نفسك ان انتي تنزلي تستسهلي تجيبي فول وطعمية وبتنجان ومش عارفة ايه ويا دوبك بس تحطي، عشان مش كل الناس عندها ضمير. حطيت العجينة بتاعتي كده وببدأ ان انا افكها من بعضها، عشان انا مش عايزاها تلزق في الطاسة او تلزق يعني في بعض، فاهميني؟ اهو بالشكل ده كده. وبعد كده هقلبها على الوش التاني. بصوا، طبعا هي ما بتقعدش على النار كتير، بتقعد حوالي ممكن دقيقة دقيقة ونص، مش اكتر من كده عشان ما تتحرقش. بصوا هبدأ بقى اقلبها على الوش التاني. بصوا خدت لون اهو اهو كده بالشكل ده. اهو بصوا بقى خدت لون عامل ازاي. هبدأ بقى اجيب الطبق بتاعي وابدأ اطلعها علشان ما تشربش زيت اكتر من كده، ولو قعدت اكتر من كده هتنشف. يعني لو قعدت اكتر من كده هتنشف، وانا مش عايزاها تكون ناشفة، انا عايزاها تكون نص سوا. هبدأ بقى كده ايه اطلع العجينة الطعمية بتاعتي اهو. وفي ناس على فكرة بتعمل العجينة دي في البيت، يعني مش شرط ان انت تجيبيها من بره. لو انت محضرة حاجتك في البيت ويعني مظبطة الدنيا بتاعتك، ان انت هتصحي مثلا الصبح يوم الجمعة هتحضري فطار بتاعي دوبك هتحمري، او ان انت كده. في ناس بتبقى محضرة حاجتها كلها، عاملة العجينة في البيت، عاملة الفول في البيت، عاملة كل حاجة. فاهميني؟ ودي طبعا الناس الصح، اقسم بالله دي الناس الصح، بتخاف على بيتها وبتخاف على ولادها. يعني ما يضمنوش الناس بره ممكن عاملين الحاجة فيها ايه. دي حاجة بتخش المعدة. بس كده، تعالوا بقى نحضر بقى مع بعض الفول. بصوا الطعمية ما شاء الله اللهم بارك. تعالوا بقى البصل الاخضر زي ما قلت لكم اهو منضفاه ومخليها زي الفل. ودي الطعمية اللي انا حمرتها. هجيب بقى الفول زي ما قلت لكم، الفول جاهز مش هحط عليه حتى نقطة ملح. هو الراجل ما شاء الله مظبطه ومخليه زي الفل. يعني حتى كنت بفكر ان انا افكه شوية بشوية مية او كده، لا انا لقيته ان هو يعني القوام بتاعه كويس وهو كويس مش محتاج اي حاجة. بس كده، ده كان الفطار بتاعي. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، يكون نال رضاكم. فول وطعمية وبصل اخضر، عايزة تزودي حاجة تاني تعملي بتنجان، تعملي مسقعة، تعملي بطاطس محمرة زي ما انت عايزة. ده شكل الفطار بتاعي. اتمنى يكون الفيديو عجبكم ويكون نال رضاكم. جمعة مباركة عليكم، وان شاء الله بإذن الله الفيديو يكون عجبكم ونال رضاكم.